الراجل ده من محافظة المنوفية اتصل عليا راجل صديقي، وطبعا جيت من محافظة المنيا الساعة 12 ليلة عشان اقابل الراجل ده من محافظة المنوفية. الراجل ده عنده أراضي، ومن ضمن الأراضي فيها 10 أفدنة اتفتح فيها شرخ. الراجل ده شاف في الشرخ كده خير يسد ديون شوى مصر. ذهب تشتري دولة زي جمهورية مصر العربية. الراجل ده طبعا عاوز يقدم الخير ده يطلعه من بطن الارض لمصر والشعب مصر، وراح للجهات المختصه في محافظه المنوفيه. طبعا اللي يقول له روح لهيئه الاثار، واللي يقول له دي مش شغلي انا. والراجل ده طالب حاجه بس ان هو يقول اخد 10% من قيمة الذهب من قيمه الذهب اللي بعد ما هو يطلعوا. ما باخدش حاجة مقدم، بعد ما يطلعوا يصرفوا لي من كل دفعة 10%. طبعا الراجل ده ما يضمنش غير الرئيس عبد الفتاح السيسي. هو اللي يملك يديني قرار جمهوري بان ليا 10%. الراجل ده تحت الارض عنده يعني شوى ذهب. مش كلام، ولا انتوا عارفين لما نطلع اي حاجه على الفيسبوك كده. شوى ذهب في مساحة من 500 فدان ل 1000 فدان. الراجل ده اتفتح قدامه شرخ في الارض حوالي 20 متر. الشمس كشفت الذهب والمال والياقوت يعني لما يقول لك، يعني لما يقول عاوز يقول لك ان فرعون وقع في المكان ده. هو ارضه. هو العمده اللي يعرفه. قول انت خش عليه بالكاميرا. اتفضل يا عمده. عندي كنز فرعوني اللي هي اموال قارون كامله، شوى من الذهب. لا انت قلت حضرتك ان في هدفع 16 مليون جنيه تامين. لو طلعت كذاب هتنازل للدوله عن املاكي ب 16 مليون جنيه ويحطوني في السجن مدى الحياه ادبا لي. طلعت صادق يتصدر لي قرار من رئيس الجمهوريه قبل ما اوريهم بان لي 10% من قيمه الذهب، ويتصرف لي مكافأة فورية بعد ما يطمنوا على الذهب والآثار الفرعونية. يتصرف لي مكافأة 16 مليون جنيه. شكرا. واخد قلادة النيل تكريم ليا في حفل كبير في مصر. شكرا.